حبيبنا المصطفى ومولانا المجتبى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم بالله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم
أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله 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 آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطن وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطن وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطن وظاهر يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا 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 يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام
يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المعذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا ألي يا كبير يا أليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا ألي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لأبديه يغفر ويرحم. يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لعبدي يغفر ويرحم. يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لعبدي يغفر ويرحم. يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لعبدي يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا ونستغفر الله من الخطايا. استغفر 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 الله رب البرايا ونستغفر الله من الخطايا.
بشيرا بالصلاة طه نبيا ورفعا شيخنا وليا مضيا لست أنسى الأحباب ما كنت حيا إذ بنوا بالنوى مكانا قصيا فتلوا آية البداء فخروا خيفة البين سجدا وبكيا وبذكرهم تصيح دموعي كلما اشتقت بكرة وعشيا وأناجي الإله من عظم شوقي كمناجاة أبديه زكريا واختفى نوره فعدت أنادي في ظلام الدجى نداء خفيا وهان الحظم بالفراق فهب لي ربي بالقرب من لدنك وليا يا خليل يا خلياني بعشقي أنا أولى بنار حب صنيا أنا في نظري وحبي وقلبي لست أدري أيهم أشد عتيا أنا شيخ الغرام من يقتدي بي في الهوى أهديه صراطا سبيا أنا ميت الهوى ويوم أراهم ذلك اليوم يوم أبعث حيا واستجب سيدي دعائي لأني لما قم بالدعاء رب شقيا استجب سيدي دعائي لأني لم أكن بالدعاء ربي شقيا واستجب سيدي دعائي لأني لما قم بالدعاء ربي شقيا അല്ലാഹു കബൂൽ ചെയ്യട്ടെ. പരിശുദ്ധമായ ഹബീബായ നബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങളുടെ സ്വലാത്ത് സമർപ്പിക്കുന്ന ജവാബാണ് ഒരൊറ്റൊരു സ്വലാത്തിന് 1000 സ്വലാത്ത് ചെയ്തതിന്റെ പുണ്യം ഖാദിരിയ തരീഖത്തിന്റെ മശായിഖന്മാർ വിവരിക്കുന്നുണ്ട്. പരിശുദ്ധമായ സ്വലാത്തും അതോടൊപ്പം പരിശുദ്ധമായ ഖുർആനും ഹദീസും സ്ഥിരപ്പെട്ട ജലാലിയത്തിന്റെ സ്മരണമുള്ള അല്ലാഹുവിന്റെ ദിക്റുകൾ മനുഷ്യന്റെ മനസ്സിലുള്ള എല്ലാ അഴുക്കുകളെയും കച്ചകളെയും കറുപ്പുകളെയും മാറ്റിക്കളയുന്ന പരിശുദ്ധമായ ദിക്റുകളും സ്വലാത്തും രണ്ടും കൂടി യോജിക്കുമ്പോൾ പരിശുദ്ധമായ അല്ലാഹുവിന്റെ നബിയായ നബിയുടെ സ്വലാത്ത് അതുപോലെ തന്നെ ദിക്റും ഇത് രണ്ടും കൂടി യോജിക്കുമ്പോൾ ഉണ്ടാകുന്ന ഹൃദയത്തിലുണ്ടാകുന്ന പരിവർത്തനം അതാണ് പരിശുദ്ധമായ ജലാലിയ റത്തീബ് ജനങ്ങൾക്ക് നൽകുന്നത്. മനസ്സറിഞ്ഞുകൊണ്ട് ആഖിറം ചിന്തിച്ച് ഇരിക്കുക, ദുനിയാവും കാര്യങ്ങളും എല്ലാം കരുതുക, ഏറ്റവും കൂടുതൽ ആഖിറത്തെ കുറിച്ച് ആലോചിച്ചിരിക്കുക, ദിക്റുകൾ ചൊല്ലുക. അല്ലാഹു കബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. അല്ലാഹുവിന്റെ പൊരുത്തം, ഹബീബായ തങ്ങളുടെ തൃപ്തി, നോട്ടം ഒക്കെ അല്ലാഹു നമുക്ക് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ. صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف النار الرسول المعلى صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى مرحبا مرحبا وأهلا وسهلا لأبي دندنوا إلى باب مولى صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى
بسطت كف ذلة وافتقاري بوداد النشاب قلب تملى صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على الرسول المعلى وأداروا جفونهم طول ليلا خوف ما يفطرون النهب ليلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى وسقاهم حبيبهم نعل عشق فغدوا نحوه سكارى وميلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى الله تاج عز عليهم يا له عافي الآل والعلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى فلهم أوجه تنير ظلاما وآيات تضاويل الخير كلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى وقلوب تقلبت بالجليل مقبلات إليه أمن تولى صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى ألسنتهم تقول أستغفر الله كلها ليليق مما سوى الله صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله أستغفر الله مما سوى الله وكل شيء يقول الله وبنا صوت ذكرهم جعلوا مع نفسي أمارة لهم غير الله صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى لا ترى منه سوى لفظة الله ونفوا غيره بلا لا وإلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى
لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. أيها الحاضرون ذكر ربي دونكم سبلهم فتهدي إلى الله. صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلم. وابتغوا القادر صراطا سويا إن في الوصول لله سهلا. صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلم. والزموا راتباته واظبين وآذار الفطور والكسل ملا. صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلم. فهو يسير بكم إلى الملكوت بانقضاء لظامات بإلا الله. صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلم. ചുരുക്കു ഞാൻ 11 ആക്കും. എല്ലാവരും നല്ല വായത്തോട് ചെല്ല, കാരണം 10 മണിയാകുമ്പോൾ തീർക്കണം. ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. ഇല്ലല്ലാഹു ഇല്ലല്ലാഹ് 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 ഇല്ലല്ലാഹു جللوا ربكم بلفظ الجلالة جبروتي ذكركم يا أخلا. صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلم. نور الله صدركم بانجلاء غير غيرية الله الله. صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلم. الله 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 الله. لا تضيعون فائس الأمر وقتا بسوى ذكرها بنت جلا. صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف
على الرسول المعلى قومي عفوا وجودكم على من لا أوتي جمعا بذكر نفس توالى صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على الرسول المعلى يا مجازي عالم من ظل شاهد واحدا في الوجود كي تضمهلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى لاح عسول العوالم بالإدام من ثبوت الوجود لله لله صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى الله موجود بالوجود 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 قل والله ليس شأنه سواه وبسطر الضمير حتما محلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على الرسول المعلى لازموا ذكركم به الله وبها إيوه الله قولا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى الله هو الله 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 الله
شيخ والقادري قطب الوجود محي الدين ولي من عز جل صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى فهو يحيي قلوبكم بالرشاد فلكم من مريده نال نيلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى أغيروا ذكرى تستكير قلوبا فواحا كنت حق ذكرا جميلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى حق تو حق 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 من عاد الله فهو جمعا وفرقا مهتد للبقاء مع ما تخلى صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى اهتدوا بمقالكم أنت الهادي أنت الحق فليس الهادي سوى الله صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو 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 من أراد الرقية فالله كافي فهو يعيده بالتراقي لأعلى صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى إذا ما فانيت لله كلا حسبي يا رب ما بقلبي غير الله صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نودي محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله ثم صلوا على الشفيع الرسول ما استطعتم وسبحوا الله طولا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على الرسول المعلى واحمدوه وكبروه ثلاثا مع 30 ذاك فاقم سبيلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى سبحان الله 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 الحمد لله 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 الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد اذكروا الله قومي ذكرا كثيرا واتقوه وراقبوه كفيلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى إن أردتم وصال جمع الله با فادعوا الحي القيوم دعوا جزيلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى حي قيوم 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 حي قيوم
الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 واختموا بردكم بتهليل ذكري واذكروه كما هداكم طويلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى لا إله إلا الله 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 ربي صل على النبي وسلم وعلى الآل ما يزارون النملا وارحم القائلي نسلا لأحمد واعف عن الذنوب يا خير مولا وهن الحاضرين والذاكرين واحميهم كل داهيات مذلا وختام الجميع حسن وسلم كلهم ثم كلهم يا جليلا صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى المعاذ من شر الشيطان ومن المخزيات في كل أحيان بسم الله ابتدأت ربي دعائي فلك الحمد دائما يا رجائي صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى തങ്ങളോട് പരിശുദ്ധമായ ഖസീദയോടുള്ള മുഹബ്ബത്ത് സ്നേഹം വർദ്ധിക്കുവാനും നമ്മുടെ പ്രയാസങ്ങൾ പ്രശ്നങ്ങൾ രോഗങ്ങൾ സങ്കടങ്ങൾ ആദികൾ വ്യാധികൾ മാറിക്കിട്ടുവാനും ഖാദിരിയ തരീഖത്തിന്റെ മശായിഖന്മാർ നിർദ്ദേശിക്കപ്പെട്ട പരിശുദ്ധമായ ഖസീദ അല്ലാഹു ഖബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. നോട്ടം അല്ലാഹു ഈ സദസ്സിന് നമുക്ക് ഓരോരുത്തർക്കും നൽകി അല്ലാഹു അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ. അവിടത്തോടുള്ള സ്നേഹം അല്ലാഹു ഈ ഖസീദയുടെ കാരണം അല്ലാഹു വർദ്ധിപ്പിച്ചു തരുമാറാകട്ടെ. കഴിയുന്നവര് എഴുന്നേറ്റേക്ക്, അല്ലാത്തവരിയ്ക്കും. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلتين يا ربي صل وسلم على النبي والآل والصحبه وزدهم مرتبا يا رب صل وسلم على النبي
والآل ما لاح العوالم من هبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما سمع الأذان مرتبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما قال المصلي مرحبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما وعظ الخطيب وأعربا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما هبى صباح والقبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما لبى الحجيج وقربا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما شم الكرام شذ الحبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما أطرى سرات للأبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما فاح المصلي يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما نال المسلم منصبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما سجع الحمام أجوبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما صدق القطاط وأصوبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما صدح البلابل غيهبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما لمح سراب والحبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما ضاء السراج ورحبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما صاغ شراب وأعزبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما أبدى التراب ذهبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما بشر الرياح وصيبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما الأثمار طابت من سبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما صغت القلوب إلى النبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما غفر المهيمن مذنبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما ستر الحليم حيبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما الأبدان صحت من وبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما نفعت دواهم جربا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما شرط يزاحم غربا يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما الإيمان زادا غذبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما الإسلام دين مجتبى يا ربي صل وسلم على النبي والآل ما التوحيد تشبي أنحبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما العرفان أعذب مشربا يا ربي صل وسلم على النبي والآل مع نار الفؤاد
معذبا رب صل وسلم على النبي والآل ما كمل اليقين تغلبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما الإخلاص أنجه مطلبا رب صل وسلم على النبي والآل ما حصل الفلاح قربا يا رب صل وسلم على النبي والآل مع جمع البقاء منصبا رب صل وسلم على النبي والآل ما التمكين زانت الدبا يا رب صل وسلم على النبي والآل ما التهليل فينا موجبا رب صل وسلم على النبي والآل والصحب وزدهم مرتبا بالله نرجو أن تشفى سيدي في كل من صلى عليك وأطربا نزال من صلى عليك وسلم محبوب من فرض صلاة وأوجبا غفرانك اللهم ربي لي حسينا فارحمنا وصلنا معتبا فضلا لهذا القاهر محمد ولمن أحب وواصلا لهم مأربا يا ربي بلغ قصدنا وختامنا حسن بجاه مكلم خسف الضبا يا حي يا قيوم فضلك أوسع من ذنبنا فلكم وكم لك موهبا حسنا ختامنا أهلنا مثل ما حسنت ختما ذاهنا رب صل وسلم على النبي والآل والصحب وزدهم مرتبا يا ربي صل وسلم على النبي والآل وصحبه وزدهم مرتبا يا رب صل وسلم على النبي والآل والصحب وزدهم مرتبا إلهي أنت غفار ذنوبا أنت ستار عيوبا أنت جبار كثير القلب يا الله إلهي أنت غفار ذنوبا أنت ستار عيوبا أنت جبار كثير القلب يا الله إلهي أنت غفار ذنوبا أنت ستار عيوبا أنت جبار كثير القلب يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله
على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله ألا يا رسول الله إني عاشق وفي قبة الخضراء أراكم محمد صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية صلوا وسلموا على خير البشر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه وإلى حضرة سيد الأولين والآخرين وأفضل خلائق أجمعين صلى الله وسلم وبارك عليه وآله وصحبه أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وآل كلهم منهم وصحبه والطباء أجمعين ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية العشرة المبشرة والحسن والحسين وحمزة والعباس وسائر المهاجرين والأنصار وأزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم وبنات رسول الله صلى الله عليه وسلم وباقي صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه وعليهم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والحنبل البغدادي وأساتذتهم وتلامذتهم نفعنا الله بعلومهم وأمانا عن آفات الدارين ببركاتهم رضي الله عنهم ورضوا عنه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى روح شيخ الطريقة وإمام الحقيقة المحبوب السبحاني والمعشوق الرحمن سراج الأحباب وتاج الأقطاب الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ثم إلى روح صاحب المناقب الجلية والمراتب الألية القطب الفريد الغوث الوحيد السيد الشيخ أبي الحسن الشاذلي رضي الله عنه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى روح شيخنا الكتب السيد محمد البخاري وتلميذه العارف الكامل الولي عمر القاهر قدس الله سرهم العزيز وأطر مقبرهم الإبريق الزاهدي والآمن الآبد ذي الأوصاف قد نور الله
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح علمائنا الكركريين والقاهريين ومشايخنا القادريين رحمه الله وأعاد علينا من بركاتهم وبركات من قبلهم. ثم إلى روح والدنا الشيخ أحمد ووالدتنا آمنة رضي الله عنها نور الله ضريحهما وضرائها المدفونين حولهما وغفر لنا ولهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح الإمام صاحب راتبة الجلالية وهذه الطريقة القادرية علامة الأروسية قرب الله إلى حضرة القدسية. ثم إلى روح ولد القطب وحيد الزمان سيد عبد القادر رضي الله عنه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح زكمة الولي الواسلي والشيخ الكامل الشاهي النبيذ صاحب الجلوة رضي الله عنه. ثم إلى روح مرشدنا الولي تيك أحمد عبد القادر المشهور بشيخنا يكم رضي الله عنه. وإلى أرواح أصوله وفصوله ونوابهم وخطمهم وشمهم وطبائهم وأزواجهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح سائر أولياء الله تعالى في مشارق الأرض ومغاربها إن الله يحمينا بحماية ويمدنا بمدد وينفعنا ببركات في الدارين. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأشقائنا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأزواجنا وأصهارنا وأنصارنا ومحابنا ومن لهم حقا علينا وقرابات كل منا ومنكم يا حاضرين غفر الله لنا ولكم ولهم أجمعين. ثم إلى أرواح المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات لدن آدم عليه السلام إلى يوم القيامة أينما كانوا وأينما كانوا الكائنون غفر الله لنا ولهم أجمعين. لعل الله يعطي كل سائل سؤله على ما يرضي الله ورسوله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.